يلا صافي، يلا قول لي شنو بغيتي نقول لك. يلا عيش. شكون انت؟ ما شغليش. يلا زيد. شو اخبارك؟ شو امورك؟ لاباس الحمد لله، انت ça va؟ اش كتعاود؟ بخير؟ الحمد لله. انت وين من المغرب ما شاء الله؟ انا من اكادير، انت يا منين؟ ما شاء الله. كم صار لك ما شاء الله في البرنامج؟ شو طموحك؟ انا قلت لك انت منين، انت كتقول لي ما شاء الله. قول لي شنو انت منين؟ ما يخص فيني، سولف. انا كنهضر معاك، هضر معايا مزيان ولا غادي نهرس لك داك الطنقوق ديال راسك. في طنقوره في راسي بس ما عليك. يا شو وجه طموحك لنهاية هاي السنة؟ وجه الكورجيطه. يا بني ادم، زيد هي كمل شنو بغيتي. حلو. اقول شو طموحك لنهاية هاي السنة؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ما عنديش طموح، انا غا غادي في هاد الدنيا كاع ما عندي طموح، عايش نهار بنهار. حلو، تعيشين نهار بنهار. مزيان تبارك الله عليك، كتعرف. ما خفتش عليك، الرجولة منذ الطفولة. حلو. زين، إذا بيوم من الأيام قالوا لك تعتزلين البرنامج، شو بيكون السبب إنك تعتزلين؟ السبب إلا جمعت فلوس مزيانين ما تلعقت مزيان، غادي نقلب عليكم كلكم قلبه وحده، ما بقيتش نعقل عليكم. قول لي شكون نتوما، نقول لكم كنعرفكمش. بلاتي ربي يرزقني وتشوفوا واحد القلبه اللي غندير لكم. وين تحبين؟ وين تحبين؟ ساكته. إيه، زيد كملي. زين، وين تحبين تروحين في المغرب؟ فيما خليت فين مشيت في المغرب، انا بغيت نمشي خارج المغرب، انا نبقى انا كاع الغرابي خليت فين مشيت. نشاط. يلا كمل، شنو بغيتي تقول؟ لا، ابى شو اسمه، ابى تقولي لي بيت شعر جميل في المغرب. شنو هو؟ بيت شعر. سوق نسا سوق مطيار، يا الداخل رد بالك، يوريكم ان ربح قنطار ويديو لك راس مالك. زين. هذا راه مثل قوي لو فهمتو. حلو. زين. حاليا دعاء، وشو ناوية تسوي في دبي يوم تجي دبي؟ بزاف د الحوايج، ولكن ما غنقولهمش حيت كيقوسوا عليا، عندي القواسه انا يا خويا، من نهار عرفت هاد الناس هما كيقوسوا عليا، ما خلاونيش في حالي. العدسات تقطعوا، ما خلاو ما داروا ليا، ودي حسبي الله ونعم الوكيل. ولكن شوف، دوني تلقى غاية، انا صابره عليكم، فهمتي؟ ولكن فاش غادي ندير لهم شي حاجة في شكل راه ما غيفهم حتى وزه. زين. وزه ان شاء الله، وزه تعضك. زين.